السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح الفل، صباح السعادة، صباح الجمال. كل سنة والناس طيبين كلها. النهاردة شم النسيم، واحنا بقالنا يومين حابسين على الزغاليل، احنا ملهمش الا يوم واحد. والنهاردة افتح لهم تاني اهوت، ونشوف الدنيا معاهم هترسى على ايه. خير ان شاء الله. ومش عايزين نطول برضو على بعضينا في الفيديو. احاول ان انا اسرع الفيديو شوية عشان خاطر ما يبقاش الموضوع طويل يعني. اوكي. الزغاليل زي ما انتم شايفين آه بتتحدق من الارض كده. ومعلش انا عايز اقول لكم برضو خلي بالكم اليومين دول الروشه شغاله، السالمونيلا شغاله. موضوع صعب. خلي بالكم على الحمام، نظافه نظافه نظافه، مسح تتغسل كل يوم. الاكل ما فيش حمام يشخ على اكل وتاكله الحمام. ما تستسهلش تقول هنضف ولا شيل الدرايتين، لا معلش هتتعب. الحمام هيتعب منك وهيتعبك، فملوش اي لازمه يعني. آه وال والعيون نضفها، وحاول ترش يعني لو فيها مسق ولا اكاله ولا حاجه تشيلها، وترش يا اكتوميثرين يا اما ميه بكلور، خففها برضو. بس تطلع الكلام اللي فيها كله يعني، ما ترشش في عين ويكون تحت منها عين فيها مسق او اكاله ولا زغاليل ولا بتاع. فضي يعني لما تيجي ترش من اول فوق لتحت يا من تحت لفوق، بس تكون مفضي يعني، مفضي العيون كلها الدور كله، وتقوم واخدها كلها بالترتيب عشان خاطر تفضي وتنضف الاول، وبعد كده ترش وتظبط حالك وتنضف الحمام كويس. عشان الناس كلها بتشتكي من السالمونيلا وبتشتكي من الروشه. ربنا يعافي الناس كلها يا رب، وربنا يستر على الناس كلها. فالموضوع صعب يعني، الموضوع صعب صعب. اهم حاجه النظافه زي ما انتوا شايفين كده. الزغاليل اهيت، انا قاعد وهم جايين حواليا مش خايفين مني طبعا، لان انا معودهم عليا من هم صغيرين، اللي باكلهم وانا اللي بشربهم، وانا قاعد اهوت هم بيجوا. ده الزغلول الشقلباز ده اللي قاعد على رجلي ده. يعتبر اكبر واحد فيهم هو الكريز الابيض دوت، والمسود الشقلباز والكريز التاني ده يعتبر قد بعض يعني بس يعني المسود الشقلباز اشد منه شويه. الاسود الشقلباز ابو دبوس ده اصغر واحد فيهم. الاربع زغاليل التانيين انا قافل عليهم لان لسه صغيرين. غير كده ما ينفعش اطلع التمن زغاليل مع بعض كلهم مره واحده، من الاخر يعني. الزغاليل بتطلع اهيت، المكان عندي ما يستحملش ان انا اطلع التمن زغاليل مره واحده. هم من اربعه ده كده 100 فول و14 يعني. الزغاليل كلها ايه، شايفين الزغاليل بيطلعوا واحد ورا التاني، كلهم بيشجعوا بعض. انا فاتح الباب عشان كنت قاعد هم، وكمان عشان اعلمهم يطلعوا ازاي ويدخلوا ازاي. الباب بتاع اللفت انا فاتحه برضو. أه بس طبعا هم يعني لسه ما تعودوش. بس انا هقفل الباب وهيخشوا من اللفت يعني. كدخول هعودهم، لكن خروج لسه الموضوع عشان خاطر بيطلعوا بالعافية ويخرجوا بالعافية. الزغاليل بتهوى اهي وعمالة ايه تقرر المكان. الشلباز الاسود اهو، الشلباز الاسود ده طالع قصف قوي، طالع قصير قوي. عمالين يقرروا المكان اهوت
عشان دي تاني مرة يخرجوا. اول مرة خرجوا دخلوا على طول، دي تاني مرة يخرجوا. ف وبقالهم يومين محبوسين، فعمالين يقرروا المكان بقى، وانا سايبهم وقاعد ولا بعمل حاجة. اهو طلع على اللفت اهو كريز الابيض. راجل صوت شرباز. بص الزغلول، زغلول كبير بس يعني تقيل، ما شاء الله عليه، يعني مش برضه لسه الشرباز الصغير طلع وراه. وادي الزغلول التاني طلع. لسه برضه الموضوع صعب عليهم ان هم يتحكموا في نفسهم، خايفين. طبعا الضوء ضارب الساعة الصبحية، الساعة 6:30 7:45. بص الدنيا عاملة ازاي، الضوء ضارب عاكسني، يعني معاكس خالص. دلوقتي انا قاعد مكاني متحركتش، عمال اتفرج عليهم بس. شوفهم هما بيعملوا ايه. خلي بالكم انا عمال اقطع في الفيديو، يعني انا مش سايب الفيديو مفتوح، انا عمال اقطع في الفيديو. تمام عمال يطلع وينزل اهو. بصوا بيجي جنبي، يطلع وينزل على يجي جنبنا. متخوفش الحمام منك ابدا، حبب الحمام فيك، مش الحمام ما يخافش منك. بص الحمام جنبي، جنبي زي ما انت شفت برضو من شويه ان هم كانوا قاعدين عند رجلي تحت وانا قاعد. الحمام عمال يهوي ويطلع وينزل. بصوا عمال يهوي ويطلع وينزل ولا في الدماغ، ولا سايبه، ولا اكني موجود. بص الحمامتين واقفين فين جنبي، سايبين الدنيا كلها وجايين عشان حاسين بالامان وانا قاعد جنبيهم، لان طبعا انا اللي باكلهم واشربهم. فهم بص بيسيبوا الدنيا كلها ويجوا يلزقوا فيا انا. مثلا برضه انا مش هطول عليكم في فيديو. الحمامتين واقفين على باب اللوفت اهو، وبيطلعوا وينزلوا وما تقلقوش يعني من حاجه، وهينزلوا يحبسوا ما تقلقوش. بص مسود اهو. متنسونوش بقى تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس ان شاء الله، وانتظروا الجديد. انا عايز اعمل لكم فيديو عن الرمية ونرمي الحمام بقى، نخش في موضوع الرمية، نمشي الزغاليل مع الرمية بتاعت الحمام الجمعيات اللي عندي، ويبقى الدنيا شغالة ده مع ده يعني. اعمل لكم فيديو لده وفيديو لده ان شاء الله.